شحال من كيلو اشريف؟ انا فيا 80. السلام عليكم خوتي خواتاتي العزاز الغاليين، الفاميله ديالي، العائلة ديالي الكبيره، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف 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 بزاف. مده ما هدرت في les vidéos، مده ما درت لكم شي فيديو. هاد الفيديوهات اللي كيتحطوا مؤخرا بنتي في الصراحة هي اللي كتحطهم. اخر فيديو كنت حطيت لكم هو ديال الكوفيرطا اولا ال couvre-lit اللي كنت شريت ديال الناموسيه. هذاك هو اخر فيديو كنت صورته انا وحطيته، وما تبقى كانت كتحطهم بنتي لواحد السبب، وهذا السبب هذا يعني القليل الناس اللي عارفينه، الناس اللي ما عارفينوش غادا نقولوا ليهم اليوم ان شاء الله شنو هو السبب. قبل ما نبدا غادا نشكركم كاملين شكر خاص، غنشكركم واحد الشكر خاص. الصراحة والله العظيم ما عرفتش فين غادا ندير، زعما المحبة ديالكم ليا ما عرفتش فين غنديرها. يعني الكم ديال الناس اللي كيتصلوا بيا يوميا وكيسولوا عليا، الناس اللي كيخليو ليا التعاليق وبنتي كتقراهم ليا، الناس اللي كيسولوا عليا وكيقولوا لي الصراحة توحشنا الفيديوهات ديالك، توحشنا اليوميات ديالك، الناس اللي دعوا لي بالشفاء، الناس اللي ما طمعوش فيا على مصلحتهم، الناس اللي ما بغاونيش غير لمصلحتهم همايا، ولو عرفوني مريضه ما بغاونيش على مصلحتهم. الناس كيتصلوا بيا بلا ماشي على مصلحتهم، كيتصلوا بيا المحبة لله في سبيل الله. الناس اللي اتصلت بيا والناس اللي سولت عليا، كنت ما كنقدرش نحل ال vocal، ما كنقدرش نحل ال message حتى كتجي بنتي كتحلو ليا. ما كانش عندي le droit انني نقرب للتليفون، مع انني دابا ما عنديش le droit انني نقرب للتليفون، ولكن بغيتش نطول عليكم اكثر من هكا، وبغيت يعني انا متلهفه انني نشكركم، انا متلهفه انني نشكركم جزيل الشكر على المحبة ديالكم ليا. خوتي خواتاتي كنشكركم جزيل الشكر، كنقول لكم الله يجعل لكم في ميزان حسناتكم. هاد المرضى اللي مرضت، الناس بزاف ما عارفينيش باش مرضت وعلاش مرضت وشنو هو السبب ديالي. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي باش تكون عبره، تكون عبره حتى لاي واحد، تكون عبره، تكون عبره لهاد المرضى ديالي. الله يشافي الجميع. الحمد لله، اللهم لك الحمد، انا تشافيت وانا غاده في العلاج، اللهم لك الحمد، انا غاده في التطور وغاده في العلاج الحمد لله. المرض ديالي هو خوتي خواتاتي ناضت ليا حبه اولا حبوبه كما كنقولوا حنا، حبوبه ناضت ليا في القرنيه ديال العين. يعني انا ما عرفتش السبب ديال داك الحبوبه، ما عرفتش. انا كنت قبل ما يعني داك النهار كنت غسلت الارض بالماء القاطع، كان عندي انا مشكل، كان الجار ديالي تبوشى لي عاوتاني الماء، وطلعوا قالوا لي راه الماء، راه الدوش تيقطر لينا بالماء، الحمام تيقطر لينا بالماء. عيطنا عاود على الناس اللي مكلفة بهذا الشيء ديال الاصلاحات وهذا الشيء، حيت حنا الديور ديالنا باقين في ال garantie. جاو عاودوا صايبوا لي داكشي كامل من جديد، داروا ال ciment، داروا داكشي، المهم بقات ال ciment تماك في الارض. هادشي انا درتو بكري، يعني ماشي داك اللحظة ولا شي حاجة، ما عرفتش واش داكشي اثر عليا ملي نعست من ورا الغدا. قلت غادا نتكا واحد شوية من ورا الغدا باش نوض نقضي هكا، عندي خدمة خدامه مع الجروبات ديال VPN وداكشي، قلت غادا نوض هكا باش نكمل الخدمة ديالي. صافي تكيت هكا من ورا الجوج واحد شوية، صافي جات انا تكيت، ما نقولش لكم اخواتاتي نعست، ماشي درت قيلولة، نعست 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 ديال بصح. علاش؟ حيت محرومة من النعاس بالليل، انا واحد الانسانة محرومة من النعاس بالليل، هذه اكثر من 3 سنين ولا 4 سنين انا مقلوب ليا النعاس من واحد رمضان، انا باقا كنعقل عليها، انا مقلوب ليا النعاس، محرومة بالليل، ما كنعسش، يعني بالليل كنسهر بزاف وما كنعس حتى كيطلع النهار، بعض الخطرات حتى 7 الصباح حتى 8 الصباح عاد كنعس، بعض الخطرات حتى كنرسل بنتي للمدرسة عاد كنعس. قلت لكم نعست داك اللحظة من ورا الجوج، صافي جاتني داك النعسه حلوة وزوينه، قلت صافي غادا نعس، ما كاين اللي غيبرزطني، الدراري مغدين هادي وهذا. نعست عادي، الفيديوهات ديالي مكملاهم وكل شيء، بقاو لي شي 2 فيديوهات ولا مع 3 هما اللي بقاو ليا. المهم جات الوالدة دقات عليا الوالدة مع 8 العشية، وقالت لي يا ويلي، قالت لي 8 هادي وانتيا مازال ناعسه، قلت لها على 8، قالت لي يلاه 4، قلت لها يلاه كنسمع انا في العصر ودن، انا العصر جاب لي الله راه العصر ودن، غير في حلمت يمكن راه العصر كيودن، حلمت بنهار. المهم قالت لي بنتي، قالت لي لا ماما، قالت لي راه 8، 8:15. عرفتي قلت لها ويلي، قلت لها باقا ما عجنت، ما درت عشا لباباك، ما حتى شي حاجه. نضت كنجري دخلت للكوزينه. قبل ما نمشي للكوزينة قلت لبنتي، قلت لها عتقيني بشي فوطه فيها الماء نمسح عينيا، ديري لي الماء بارد في شي فوطه نحط عليها عيني. قلت لها كنحس بعينيا طيبة عليا، عينيا طيبوا كيدوزو منها الدموع سخان، يعني الدموع تيهبطوا لي من عيني والدموع سخونين هكا دافيين. بنتي جابت لي الفوطه فيها الماء مثلج، فيها الماء بارد، داكشي كنحطها على عينيا. نضت بداك الحرارة وداك الحريق اللي فيا وانا معطله، ما عنديش الوقت باش انني غنبقى نتوجع ولا نتشكى ولا هذا، ما عنديش الوقت. خاصني ندير لباهم ما ياكل، كيضل الخدام خاصني ندير ليه ما ياكل. المهم مشيت درت العشاء، عجنت، درت العشاء. الوالدة معايا، الوالدة حتى هي باتت، شديناها باتت معانا. الغد لي كان عندي زيد غادا نقيدو في الروض، مشيت قيدتو في الروض. ملي مشيت قيدتو في الروض، المجيه اللي جاية ما بقيتش قاده نحل عينيا في الشمس، جاية en face الشمس ليا مع وجهي، ما بقيتش قاده ساده عينيا مزيان. دوزت الثلاث لاربعة، صافي لاربعة في الليل ما نعستش، ما شفتش النعاس، بحال شي وحده جاها الوجع وباغا تولد بحال هكاك. بعينيا كنحس بعينيا غيخرجوا من بلاصتهم، لدرجة والله ثم والله ثم والله الشهادة وليت كنشهد، لان غير رمش رمش الا طاح لكم في عينيكم غادي يدير لكم شي حاجه، رمش الا طاح لكم في عينيكم غيعذبكم. محساك حبوبه حبوبه دايرة الريوس، انا ما كنتش عارفه الصراحه. انا كنقول هادي شنو هذا الشيء اللي طرا لي في عيني. حنا عندنا هنا البنات شنيوله في الدار، شنيوله عندنا هنايا، يعني كاينه عندنا شنيوله بزاف، بالاخص بالليل وداكشي. انا قلت كره مع النعاس قرصتني شنيوله ولا شي حاجه، لقات لي شي ميكروب في عيني ولا هادي. المهم صافي بقيت الصباح قلت راجلي، قلت له والو نشوف الطبيب نعتق عينيا، راه كنحس براسي هادي هي الاخر ليا. كنعاود لكم وانا دابا غادا هنا contrôle. النهار الاول انا ما صورتش حيت ما كانش عندي، ما كنتش قاده نحل عينيا، ما كنتش قاده نحل عينيا في الزنقة ولا في الطريق ولا في هذا. غادا دايرة فوطه على عينيا وغادا للطبيب. هنا جيت هنا نهار ال contrôle، جيت لقيت هنا la salle فيها الناس وهذا. المهم نكمل لكم l'histoire. صافي ما نكذبش عليكم، جاية جيت دوزت، ملي مع الدخلة اللي دخلت سولاتني الكاتبه، كان الطبيب مازال ما جاش، سولاتني الكاتبة قالت لي، دارت لي بعدا واحد البنج، اتصلت بالطبيب قالت لي راه كاينه واحد الحالة كاين وكاين، قال لها ديري لها البنج. بنجت لي عينيا بواحد ال pommade، قطراتها ليا في عينيا، سدات لي عيني، قالت لي غمضي عينك، عطاتني كلينيكس. صافي ارتاحيت، برت برت، هذاك الحريق ما بقاش فيا. صافي قلبني قال لي لالا عندك حبوبه دايرة الريوس، حبوبه في القرنيه العين، الله يحفظ من، المهم غنتبعي الدواء، الله يحفظ من عمليه. ما نكذبش عليكم، انا ملي قال لي عملية رجلي بردوا عليا. ما عنديش انا خوتي خواتاتي الطاقة العمليه، الجهد لا ماديا ولا نفسيا. انا ما نبغيش الموس يقيس ليا عينيا. ما علينا. المهم الاطباء الا بغاو يديروا العملية راه غادي انت ما غاديش تجي توريهم خدمتهم. الا شافوا شي حاجة grave وشافوا شي حاجة خطر راه غادي، الحمد لله، اللهم لك الحمد. قال لي المهم دابا ما نهضرش معاك على العملية حتى تبعي ال traitement ديال 4 ايام. ما علينا، خديت ال visite ديالي، خديت ال traitement، مشى الزوج ديالي جاب لي الدواء، تبعتو، تنقطر جوج تقطيرات من الصباح حتى العشيه، ثلاثة المرات في النهار، جوج تقطيرات في العين، جوج نقطات. تندير داك البنج عطاوه ليا كنديرو، وعطاوني واحد les comprimés، عطاوني جوج بواطات نفس la marque، كنشرب وحده في الصباح وحده في العشية مده 10 ايام. الحمد لله، اللهم لك الحمد. يعني دوزت يومين في داك الدواء، النهار الثالث بان المفعول. واحد العين بعدا وليت كنحلها ما فيها والو. بعدا قلبها قال لي هذه راه مزيان لاباس، قال لي وهذه راه فيها abcès كبيرة والحبوبه راه مطرطقه لك، دايرة لك الريوس في العين، في القرنيه، يعني ماشي في القرنيه. صافي تبعت، قال لي تبعي الدواء ونهار الاثنين ان شاء الله، هادشي الخميس، قال لي نهار الاثنين ان شاء الله رجعي عندي. دوزت ديك 4 ايام، الحمد لله. كما قلت لكم اليومين الاولى دازت الحريق وداز العذاب وداز هذا، لان الدواء كان باقي ما عطاش المفعول. نهار 3 ايام الحمد لله شوية حليت العين اليسرى، العين اليمنى باقي لحد الان، دابا ندير لكم مونتاج، باقا دايرة ليها الفاصمه، مغطياها، غطاوها ليا. Dommage ما نقدرش نوريكم وجهي، ولكن الناس اللي مقربين ليا والناس اللي معايا في الواتساب، الناس ال groupe ديالي، الحباب والخوت والصحاب ديالي، راهم وريتهم، صيفط ليهم الوجه ديالي. كاينين شي وحدين حباب حباب ديال القلب، وكاينين شي وحدين غير الله يهديهم وصافي، على مصلحتهم، الله يهديهم. ما علينا، صافي دوزت نهار الخميس، هو نهار الاثنين هو هذا اللي كنصور لكم فيه. اللهم لك الحمد، جاية كنصور عادي مغطيه عين وعين كنشوف بها. المهم كانت عندي عدوستي، نضت طيبت لوليداتي، لان داك من نهار الثلاث حتى النهار الخميس الجمعة، من نهار الثلاث حتى نهار السبت، من نهار الثلاث حتى السبت ولادي كياكلوا غير ماكله الزنقة. يعني ولادي كياكلوا ماكله الزنقة، سندويتشات قتلوهم مساكن في مصارن، ضروهم بلا فائدة، والفلوس وساندويتش الواحد ما غيشبعهمش. وحنا عندنا هنا داكشي غالي، المطاعم وداكشي غالي في هاد البلاصة اللي ساكنة فيها انايا. ما علينا، المهم الحمد لله، اللهم لك الحمد. جات عدوستي، نضت بعدا داك النهار السبت، بعدا درت لهم بعدا ما ياكلوا الحمد لله. بالنهار في العشية جات عدوستي، درنا عاوتاني العشاء، درنا هذا. المهم اللهم لك الحمد، يعني قدرت نوقف وقدرت نطيب لولادي على الاقل ما ياكلوا، لان كما قلت لكم من نهار الثلاث حتى السبت كياكلوا غير ماكله الزنقة. صافي الاثنين هو هذا اللي قلت لكم كنصور لكم فيه. اللهم لك الحمد. الناس كما كتشوفوا لقيت الناس قدامي، جاو شي ناس اخرين. انا حيت عندي contrôle ما دخلتش، ما جيتش ودخلت، يعني دخلوا شي ناس واخا جاو من ورايا، دخلوا لانهم عندهم visite. صافي دخلت. المهم نتوما غادي تشوفوا ان شاء الله الطبيب اشنو غادي يقول ليا، غادي تسمعوا بودنيكم الطبيب، لانني صورت حتى الطبيب ملي هضر معايا، هضر ليا على عينيا. اللهم لك الحمد، قال لي العين ديالك راه في تحسن، غير هي باقا ما براتش مزيان. سولني على le poids ديالي، الوزن ديالي، عطيتو le poids ديالي. ما تضحكوش عليا، لانني والله العظيم 3 ايام قبل ما تمرض ليا العين ديالي عاد تعبرت، عامين ما تعبرتش، و3 ايام قبل ما نمرض سبحان الله قالت لي بنتي، قالت لي ماما راه واحد الجزار عنده داك l'appareil ديال العبار، بغيتي تعبري؟ حيت هاد الايام تنشرب الماء سخون، تندير واحد الحامض، المهم تندير شي حوايج باش نقص الوزن. ايوا قلت غنمشي نتعبر على الاقل نعرف بعدا غير شحال فيا، باش نشوف راسي واش كنتزاد ولا كنقص. المهم سولني حتى على le poids ديالي، قلت لي le poids ديالي يعني 80 كيلو. ما تضحكوش عليا، وانا قربوزه، انا قربوزه و80 كيلو، خطر عليا هاد الوزن. المهم الحمد لله، بعدا انا كنت اخر مرة كنت تعبرت كانت فيا 85 اخر مره. اللهم لك الحمد، يعني راه ناقصه 5 كيلو، راه مزيانه. المهم هادشي اللي كاين اخوتي خواتاتي. دابا ان شاء الله غادا تجي النوبة ديالي، الناس كاينين غادي يدخلوا شي وحدين، غندخل يمكن انا دابا في هاد المرحلة، هاد اللحظة غندخل انايا. ملي غندخل غادي تسمعوا الطبيب اشنو غادي يقول. يلا خوتي خواتاتي خليكم معايا. السلام عليكم. ملي وليت كنحلها بحال هكا في الدورة. لا باقي ما براتش، راه مازال هذا خص هذا شي دواء اخر غديريه وغتكملي على هذا المنوال اللي انت غادي عليه ان شاء الله. الرحمن الرحيم. ديريها الفاصمه، ديري عين. شوف اختي الفوق، شوفي الفوق شوية. الدواء ماشي الدواء ديالي، ما جبتوش حتى الدار معايا. درتي لها القرون اللي كديرها هي اللي عندها. شحال من كيلو اشري؟ انا فيا 80. 80. اختي الفوق، سد عينك. ها هذاك les antibiotiques ما ساليتيهمش؟ لا مازال مازال، ديت جوج بواطات. رزتك واحد الفانيد. غتبداي تشربي 4 في الصباح، 4 في خطره. بحال هذاك نيت نفس la marque؟ لا. واخا راه كتاخذي وحده في الصباح. اه، وحده الصباح. كديرها اربعه، كديرهم في الصباح كلهم في خطره. كديري واحد نص كاس الماء، كتلوحيهم من داك الشكل كيدو. كيدو. طري وشربيهم. اه، ان شاء الله. الا كنتي دابا فاطره، الا خديتيه دابا ديريه، خديه دابا. صافي، ناخذ دابا ان شاء الله. ولا خدي شي حاجة قبل منه وخديه، حيت هو كيقدر يضرب في المعدة الا كانت المعدة هذا خاويه. خاوي، الا فطرت عندك الصباح غير 5 هو. ايام. 4 4 4 4 4، راه هو فيه 20 غيجيك نيشان. صافي، ان شاء الله. ومن بعد رجعي نشوف كيف بقى داكشي. ان شاء الله، ما غير نكملوا ونرجع ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يعاونك ويجازيك بخير. ضروري ما تجي تجي خاصك consultation، دابا خاصك contrôle، ولكن انت ضروري تجي، راه عينك ابسي. اه، غنجي ان شاء الله. لان عينك جات. شكرا. كما شفتوا خوتي خواتاتي، انايا خرجت من عند الطبيب. هاد المقطع هذا غير ضفتو لكم باش هكا نقول لكم ال final ديالي. انا رجعت في الطاكسي حيت راجلي خدام وكرفستو هاد الايامات، غادي بيا جاي بيا. اللهم لك الحمد. خرجت مع الطبيب، عطاني واحد ال comprimé اخر، راكم سمعتو. زادني واحد ال comprimé اخر كنشربو 4 الفانيدات اولا 4 الحبات في نص كاس ديال الماء. ما نقولش لكم الطعم ديالو كي داير، كي الحجة حار مار، ولكن اللهم لك الحمد راه الدواء هو هذا، ما كاينش شي دواء حلو زوين. صافي، ان شاء الله نكملوا في هاد مده 5 ايام وغادي نرجع عاوتاني عنده، ولكن اللهم لك الحمد حسن من الاول. العينين اخوتي شي حاجة، العينين شي حاجة مقدسة، اي حاجة في الذات شي حاجة مقدسة. قد ما لقى الانسان يحتفظ على ذاته ويحتفظ على الاشياء اللي عنده لانها نعمه، الناس اخرين ما لقاوهاش. حنا عندنا العينين، ولو انا عندي la myopie ما كنشوف، عندي الشوف مشتت، كنشوف اكثر من الجهد اللي كيشوفوا به الناس عاديين. la myopie راه معروفة، الناس اللي عندهم هاد la myopie عندهم نضاضر ديال قاع الكاس اولا نضاضر الدجاج غليظ. هذاك الشيء اللي اضطرني انايا ما راضياش بيهم، ما باغاش نديرهم، ما راضياش بيهم. قلت ان شاء الله الا يسر لي الله الامور وتقدت لي الامور ويسهل عليا الله وتيسرت لي الامور ان شاء الله ندير التصحيح. التصحيح اخوتي 8000 درهم للعين، عين وحده ب 8000 درهم. وعاده باش عاوتاني الشبكة 350 درهم باش دوزي على الشبكة بوحدها، والفيزيتا 250 درهم. راه خاصك زبالة ديال، خاصك الفيزيتا وخاصك دوزي فيزيتا بوحدها وديري الشبكة بوحدها حتى هي تدوزي عليها بوحدها، عاد باش 8000 درهم العين وحده. باش ديري التصحيح، باش نتفاداو حنا نضادر ونتفاداو les lentilles ونتفاداو، لان انا عندي نضادر غلاض كيتقلوا ليا على عينيا، تقال بزاف، ولا خرجت بهم برا كيديروا لي الدوخه، الا خرجت بهم من برا للزنقه، كيجيب لي الله كلشي قريب. واحد المرة كنت دايراهم ودخلت في طوموبيل، طوموبيله واقفة ومشيت دخلت فيها، ماشي انا اللي بغيت نمشي ندخل فيها، جاب لي الله هي راه باقا بعيدة، هي راه قريبه، وجاب لي الله باقا بعيدة، كيجيب لي الله كلشي باقي بعيد، ولكن داكشي هو راه قريب ليا وكيبان لي انا راه بعيد. هذاك الشيء علاش كنتفادى ما كنديرهمش برا، وكندير les lentilles او lenses او العدسات اللاصقه. الله يسر الامور والله يشافي الجميع. وكنعاود نكرر الشكر ديالي وكنكرر الامتنان ديالي للناس اللي اتصلت بيا، الناس اللي خلاو لي التعاليق، والناس حتى هما اللي غبرت عليهم ما بقيتش كنشوف لهم الفيديوهات. راه ماشي لخاطري، راه ما كانش عندي le droit انني نشوف التليفون اولا نشعل البوطه. البوطه كان ما كنت ما كنقدرش نشعلها، وحتى فاش مشيت لعند الطبيب حتى بغيت نخرج اول مرة، المرة الاولى ماشي المرة في ال contrôle، المرة الاولى فاش قلت لكم راه ما قدرتش نصور لكم حيت ما كنتش كنقدر نحل عينيا. المرة الاولى منع عليا، قال لي الحمام ما تمشيش الحمام مزموت، وما تحليش البوطه، ما ديريش وجهك على الفران، على داك la vapeur ديال المقراج ديال الكوكوز. قال لي اي حاجة كتطلق la vapeur قال لي ما تقربيش ليها وجهك، لان العين خاصها تبقى في واحد البلاصة باردة. العين قد ما عطيتها البرودة مزيان. انا وليت غير ساده عليا في بيت النعاس، مهبطه ال rideau ديال بيت النعاس، الا جيت لبيت الجلاس تنهبط ال rideau، ما كنجلسش في الضو، التلفازه ما نشوفها، البوله ما نشعلها، جالسة في الظلمة. اللهم لك الحمد. بديت كنتعالج من عينيا، اللهم لك الحمد. وكما قلت لكم الشكر، الشكر، كل الشكر، كل الشكر، كل الامتنان. الناس اللي ما طمعوش فيا، الناس اللي ما طمعوش فيا، الناس الحباب اللي عرفتهم فعلا، عرفتهم في هذه الازمة انهم حباب. حتى الناس اللي ما فراسهمش انني راه مريضه وغبرت عليهم، كنقول لكم كنعتذر منكم، هذا هو السبب اللي خلاني نغبر عليكم، ما نشوفش لكم الفيديوهات، كان هذا هو السبب. شكرا لكم بزاف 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 اخوتي خواتاتي على المتابعة ديالي، وكانت هذا هو القصة ديالي ديال المرض ديالي. اللهم لك الحمد، ملي ما مشاتش ليا العين كنحمد الله وكنشكره، ملي ما مشاتش ليا العوينة ديالي كنحمد الله وكنشكره. هذا انا مرضيت الوالدين، واللي كيدير الخير مع ربي ما يخيبو. شكرا بزاف والى.